بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بكم الناس الكل، كيف ما العادة فيديو جديد وموضوع جديد. بالله نطلب حاجة برك، المساكني برسم متكم ما تلعبوش وقت اللي باش يبدا يلعب مع l'Espérance، بالله ما تلعبوهوش ببهامه في بلاصة البلايلي. راهو ك ailier راهو ما نجمش يقدم لك ليفاف، راهو ك ailier ما نجمش ينجح 100%، راهو بالعمر نتاعو حتى لو كان المساكني والبلايلي راهم فرد عمر، اما ماهمش فرد style de jeu. راك المساكني تربحوا في وسط اللعب خير، راهو الكبر نتاع العمر نتاعو راك تربحوا في وسط اللعب خير، يقرا لك l'adversaire، يقرا لك اللعب، يعرف كيفاش يعطي passes، بليد في الكرات نتاعو. donc المساكني برست الميمه اللي جابتك ما تلعبوش ك ailier ببهامه، كي خرجت البلايلي تدخل المساكني في بلاصتو. بالله ليه برس ميمتكم ليه التلوث فيه؟ رانا ما نحبوش نتفرجوا فيه، رانا عارفين الغلطة هذه راهي باش تصير، وراهو في الاخر بالكل التشكيلة باش تولي دانو المساكني ساس ولا دانو المساكني ما نعرفش شكون انا من غادي. راهو البلايلي حاجة، يوسف المساكني حاجة اخرى، الزوز قيمات كبار موجودين sur terrain ما قلناش ليه، اما ما همش فرد style de jeu اللي نجم المساكني ينجح sur terrain معناها ك ailier والبلايلي ينجح sur terrain ك ailier، ما همش كيف كيف. كيف كيف زاد البلايلي ما نجمش ينجح في وسط اللعب، par contre يوسف المساكني نجم ينجح في وسط اللعب خير.